سوري يا مصر، هطير انا بقى، هولع في الموهبه اللي مش مفهومه. شكرا يا كل ودني سمعتني ومش مأذت، شكرا يا كل كف نزل على قفايا وقال لي صوتك معفن. افرح يا مطربين مصر، افرح يا عمرو العندليب يولع، افرح يا اصاله، افرح يا صبري يا رباعي، افرحوا. هاتي الكبريت يا اما، هاتي الكبريت يا واد. بطل بقى، بطل شغل المجارين ده. وقادر وابوك ياما، انت فاكراني اتجننت؟ اقسم لك بالله المطربين بيحاربوني ياما. طب انا النهارده في الفرح كنت ملعلع، تامر حسني فجاه بعت لي رجالته انتشروا في الفرح بوظوا الفرح. ده هو تامر حسني هو اللي بوظ لك الفرح؟ امال ايه؟ يعني ابو تريكه هو اللي هيبوظ لي الفرح؟ فازي يوم ارمي دي، انا كل جاهز هولع. اديني البخاخه بسرعه احسن كرشه النفس جت تاني. ياما الدكتور قال بلاش سجاير، هي اللي هتودينا في داهيه. يلا يا حلوه، يلا يا ام فوقي، عايز اسالك على حاجه مهمه. عايزاه يا ولد؟ بس انت ما بتتصلش بيا يا امه، ما اعرفش عن حاجه بقالي اسبوع. طب اطمن على امك بدل ما تطمن على بسنت. يا امي انت قاعده قدامي على الكرسي ومطمن عليكي. انما بسنت غايبه بقى لها اسبوع، حاسس ان روحي بره جسدي. بصي يا امه، بصي بصي البراءه يا امه، بسمتك شايفه الجمال. بصي هنا بقى، بصي اتحداكي لو عرفتي تحددي ملامحها كبني ادمك.